السلام عليكم ورحمة الله، كيف الحال؟ أتمنى أن تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. معكم الدكتورة مريم من قناة سول الطبيبة مع مريم. فيديو اليوم سنتحدث عن أحد أعراض التي ممكن أن تظهر مع الحمل، وممكن أن تكون إشارة على أحد الأمراض الخطيرة التي تصيب الحامل في فترة الحمل، وتكون الحامل ليست على دراية بهذه الأعراض. لذلك قمت بعمل هذا الفيديو للتحدث عن الشخير أو شخير المرأة الحامل أثناء الحمل، عن أسباب الشخير في أثناء الحمل، وعن علاج الشخير عند الحامل، وما هي أو ما هو المرض الذي ممكن أن يكون الشخير علامة عليه، وبالتالي تكونين مهددة أو مهدد جنينك بالضرر لا قدر الله. فأتمنى أن تكملوا الفيديو إلى الأخير، وإن كانت هذه أول زيارة للقناة لا تنسوا الاشتراك والضغط على زر الجرس ليصلكم كل جديد. فهذه قناة خاصة بجميع الحوامل، ولدي قناة إضافية سأترك رابطها في صندوق الوصف، خاصة بمشاكل الولادة، مشاكل الحمل عفوا، مشاكل الحمل أو تأخر الحمل، مشاكل الإجهاض وغيرها من الأمور التي سأتطرق عليها إن شاء الله في القناة الإضافية. نمر لموضوعنا. الشخير. جسم المرأة يتعرض لتغيرات كثيرة في أثناء فترة الحمل، سواء تغيرات هرمونية أو غيرها، وتظهر كثير من الأعراض وبعض المشاكل التي لم تكن موجودة من قبل، والتي يأتي من بينها الشخير في أثناء النوم. لكن ما سبب هذا الشخير وما علاجه؟ هذا ما سنتعرف عليه. أولا، ما هي أسباب الشخير؟ أولها زيادة كمية الدم في جسم المرأة، استعدادا لفقدان نسبة كبيرة من الدم في أثناء عملية الولادة، ما يؤدي إلى احتقان الأنف في أغلب الأحيان، وبالتالي يحدث الشخير. ثاني سبب لهذا الشخير وهو ارتفاع ضغط الدم بسبب الحمل، وهذه من بعض الأسباب المؤدية للشخير. وفي هذه الحالة يجب أن تستشير الطبيب لعلاج ارتفاع الضغط، ليس من أجل الشخير فقط، ولكن من أجل المحافظة على صحتك وعلى صحة جنينك. فكما نعرف، ضغط الدم ماذا يسبب؟ يسبب تسمم الحمل. وما هو تسمم الحمل؟ تسمم الحمل هو ارتفاع في الضغط مع تورم في القدمين مع وجود بروتين في البول. ماذا يؤدي تسمم الحمل؟ يؤدي إلى فقدان الجنين إذا لم يتم علاجه بشكل سريع جدا. ما هي النتائج؟ نتائجه الخطيرة، وهي فقدان الجنين وانفصال المشيمة عن الجنين، وكذلك مشاكل لدى السيدة قد يؤدي إلى وفاة السيدة لا قدر الله في الحالات الخطيرة جدا. لذلك قلت لكم بأن الشخير لديه علامات، فهذه أول علامة يدل على ارتفاع الضغط، فبالتالي يكون علامة، ممكن أن يكون علامة على تسمم الحمل. وسترون كذلك على ماذا يدل شخير الحامل، مرض آخر سيدل عليه. كذلك من أسباب الشخير زيادة نسبة هرموني البروجسترون والإستروجين في الجسم مع تقدم الحمل، وهو ما يسبب الشخير. أيضا هناك السمنة أو الوزن الزائد خلال الحمل. لماذا؟ فالسمنة والوزن الزائد خلال الحمل ماذا تسبب؟ تسبب سكري، أو ما نعطيه وهو سكري الحمل. يعني الشخير من علامات سكري الحمل، كذلك قد تكون من علامات سكري الحمل. لذلك ضروري من عمل تحليل سكري الحمل. متى نقوم بتحليل سكري الحمل؟ في بداية الحمل نقوم بتحليل نسميه جليسيمي أجا، أو تحليل الصائم، تحليل سكري الصائم. إن كان جيد فهذا لا يعني بأنك لا تعاني من سكري الحمل، فسكري الحمل يتطور بالخصوص ابتداء من الشهر الخامس والسادس. يعني إذا دخلت الشهر السادس فقومي بعمل تحليل الحمل، بالخصوص إذا كان لديك شخير، فهذا قد يدل على سكري الحمل. ماذا يعطينا سكري الحمل؟ يزيد في وزن الجنين، وبالتالي يزيد من فرص الولادة القيصرية، وبالتالي يزيد من فرص أن السكر لدى الجنين بعد الولادة، بالخصوص إذا كان وزنه زائد سيسبب له انخفاض مفاجئ في السكري لدى الطفل، وهنا تكون الحالة خطيرة. وفي هذه الحالة يجب إرضاع الطفل بسرعة كبيرة جدا، وإلا سيعاني من هذا الانتفاخ أو هذا الانخفاض المهول. لذلك يجب الانتباه. الشخير قد يكون علامة على ارتفاع ضغط الدم، وقد يكون علامة على سكري الحمل.
من بين أسباب الشخير كذلك وهو ضغط بطن الحامل على القفص الصدري بسبب كبره، وهذا ما يؤدي إلى صعوبة التنفس خلال النوم، ما يتسبب في الإصابة بالشخير في أثناء النوم وخصوصا في الثلث الأخير من الحمل. حتى أعطيكم خلاصة عن أسباب الشخير، فقلت بأنه من الأسباب الخطيرة التي يمكن الشخير أن يعطيها وهو ارتفاع الضغط أو سكري الحمل، لكن في أغلبية الأوقات قد يكون فقط دلالة على أن البطن أو بطن الحامل تضغط على القفص الصدري، وبالتالي يكون هناك صعوبة في التنفس فيعطي الشخير. زيادة نسبة الهرمونين البروجسترون والإستروجين كذلك يسببون الشخير، أو كما قلت زيادة كمية الدم في الجسم استعدادا لفقدان نسبة كبيرة من الدم في أثناء العملية، ما يؤدي إلى مشكل في الأنف، ففي أغلب الأحيان يعطينا الشخير. لكن ضروري من الاحتياط وعمل التحاليل اللازمة التي تدل على وجود سكري الحمل أو تدل على وجود تسمم الحمل. ما هو علاج الشخير؟ لا يحتاج الشخير لدى الحامل كثيرا من الجهد للتخلص منه، لكن فقط عليك اتباع بعض العادات البسيطة. أولا، الحرص على النوم على أحد الجانبين بدلا من النوم على الظهر حتى لا يسد اللسان مسلك الهواء. جعل مستوى الرأس أعلى من مستوى الجسم عن طريق وضع وسادة إضافية، يجب أن يكون رأسك مرتفع قليلا عن مستوى جسمك أثناء النوم. وضع لاصقات للأنف للتخفيف من الشخير، هناك لاصقات تباع في الصيدليات. والحرص على عدم اكتساب مزيد من الوزن عن المقدار الطبيعي للزيادة في أثناء الحمل، والإقلاع عن التدخين أو حتى استنشاق الدخان قبل الذهاب إلى النوم. لأنه كما أقول دائما، فالسيدة، لا أقصد دائما السيدة المدخن، حتى السيدة نسميها التدخين السلبي الثانوي، السيدة التي تستقبل الدخان من الزوج أو الأب أو الابن أو غيرها من الأمور، التدخين ممنوع في فترة الحمل. إلى جانب أنه قد يسبب الشخير، فهو قد يؤدي إلى ضعف نمو الجنين داخل الرحم وفقدان الجنين داخل الرحم وتشوهات في الجنين داخل الرحم. يجب الانتباه من جميع هذه المواضيع. هذا كان فيديو اليوم، أتمنى أن يكون قد أفادكم. ألقاكم إن شاء الله في فيديو قادم، ولا تنسوا الاشتراك في قناتي الإضافية التي سأجيب فيها عن بعض التساؤلات كما قلت الخاصة بالنساء عامة، ليس فقط في الحمل لكن في مواضيع أخرى. وكما قلت ألقاكم في فيديو قادم، والسلام عليكم.